السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وتكونوا في احسن الاحوال يا ربي. وكنبغي نشكر المتابعين ديالي القدام اللي التحقوا بالقناه جداد. كنشكركم على المشاهده. ودابا غادي اليوم ملي رجعت للقصر ديال اميده غنمشي لواحد البحيره سميتها كايلانا. خليكم معايا مع هذه الجوله. دابا في الدخله ديال هاد البحيره ديال كايلانا ولدي لصقنا يلعب فيها الترامبولين. كاينين هنايا شي جمل والخيل اللي بغى يركب فيه يترايش فيه، هو ما كزيدش مسافه طويله. وفي هذه الاثناء غنحكي لكم على هاد البحيرات كايلانا، نعطيكم واحد المعلومات صغيره على هاد البحيره. هاد البحيره ديال كايلانا كتواجد بعيده شويه ب 8 كيلومتر غرب جودبور في ولاية راجستان، لحقاش ولاية راجستان العاصمة ديالها هي جايبور، وهذه هي ثاني أكبر مدينة هي جودبور. وهاد البحيرة هي اصطناعية ماشي من الله سبحانه وتعالى، اصطناعية بناها واحد سميتو براتاب سينك عام 1872 في القرن في التسعينات. وهاد المساحة ديال البحيرة شي 84 كيلومتر. وكانت هاد المنطقة فيها شي قصور والحدائق من قبل ما تبنى هاد البحيرة. بناو هاد القصور وهاد الحدائق واحد جوج حكام ديال جودبور، واحد سميتو بهيم سينغ والاخر سميتو تخايت سينغ. وتدمرات هاد القصور وهاد الحدائق باش يبنيو هاد البحيرة. وهاد البحيرة موجودة جهة اخرى فيها تلات وجهة اخرى فيها صخور بركانية، والمياه ديالها كيستمدوها من هاتي نهار. الترجمه ديالها هي قناه الفيل، وكترتبط بشكل كبير بقناه اندرا غاندي. وبالنسبه للاشجار اللي في الجنب ديال هاد البحيره سميتهم اكاسيا ونيلوتيكا، كاينين غير في سميتو كاينين غير في اسيا، وكاين ما كتوجدش في بعض الدول الاخرى. وكيجيو بزاف ديال هاد الطيور المهاجره فصل الشتاء. في وقت الغروب كيكون واحد المنظر زوين بزاف، وانا ما جلست هنا حتى وقت الغروب الطيور. وهاد البحيره ديال كاليانا كاع بالنسبه للبلدات والقرى اللي مجاورين لهاد البحيره كيستعملوا هاد البحيره في مياه الشرب. هاد البحيره كذلك فيها واحد البلاصه ديال زيبلان، كيفاش ما عرفتهاش سميتها بالعربيه، تلفت ليا سميتها بالعربيه. داك الخد اللي كيكون طويل من جبل حتى لجبل كتسلقيه. كنت باغا نتسلقو اليوم، ولكن تسلقوه الزوج ديالي لحقاش انا كنت لابسه الكسوه ما لقيتليش. خصك تكوني لابسه شي حاجه سبور. ونخليكم دابا مع هذه الجوله الرائعه في الكمله ديال هذه البحيره ديال كايلانا. هذا هو هذاك اللي قلت لك الزيبلان. என்ன மறந்த சத்தியமா நான் விழுந்த என்ன மறந்த சத்தியமா நான் விழுந்த குழிதான் உன் கண்ணத்துல விழுகுதடி, நீ சிரிக்கையில வலிதான் என் நெஞ்சுக்குள்ள கதறி மடி. நான் சொல்லுறேன்டி உன் பார்வால தூக்குதடி, பத்தியமா உன்னை பாத்துக்கிற உனக்காக வாழ்க்கை வாழும்படி. அழகே நீ பிறந்தது அதிசயமா, உலகம் உன் பாசத்தில் தெரியுதடி. நிலவே என் வாழ்க்கையில் ஒளிமயமா கலரா வாழ்க்கை என்ன மறந்த சத்தியமா என்ன மறந்த சத்தியமா விழுந்த
சத்தியமா நான் சொல்லுறேன்டி உன் பார்வால தூக்குதடி பத்தியமா உன்னை பாத்துக்கிற உனக்காக வாழ்க்கை வாழும்படி கிறுக்கி உன் கிறுக்கல் எழுத்துலதான் இருக்கா என்ன நீய மாத்தி புட்ட மனசில் இருக்கிற ஆசையதான் இருக்கா நான் உன் மேல காட்டி இரு மீன்கள் ஒரு ஓடையில் தண்ணீரில் தன்னை இழக்க உன் காதல் என் காவியம் உன்னோடு கை கோர்க்க என்ன மறந்த وهكا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا ونهاية اليوم هاد الجولة ديالنا الخفيفة ظريفة في بحيرة سكايلانا. نشوفكم فيديو قادم ان شاء الله. الله حافظ.